أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. بالنسبة مسألة أكل العظام وأكل ما داخل العظام نخاع وغيره، هل يجوز أكل العظام؟ العظم بما هو عظم، تارة عظم الذبائح بقر، غنم، غزال، جمل، وتارة طيور، وتارة الأسماك. العظم إذا كانت الذبيحة محللة يجوز أكل العظم مطلقا، إلا إذا سبب ضرر ما يجوز. الكلام وين؟ كلام فيما داخل العظام. كذلك يجوز كل ما بداخل العظام ما عدا النخاع، وهو الحبل الممتد داخل الفقرات مالت الظهر من الذبيحة ما يجوز. النخاع من محرمات الذبيحة فما يجوز أكله. هذا في وين؟ في الذبائح واضح. أما الطيور، هذا النخاع بعد الفطور شنو حكمه؟ السيد السيستاني عند احتياط وجوبي بعدم جواز أكله، السيد الخوئي يجوز أكله. أما السمك فجائز. فالنخاع من الذبائح من المحرمات ما يجوز أكله، ولهذا لابد من تنظيفه. وبالنسبة إلى الطيور السيد السيستاني احتياط وجوبي، السيد الخوئي يجوز. بالنسبة للأسماك يجوز. كلام إذا نشتري طبعا هو نجس مو نجس، ما دام الذبيحة طاهرة هو طاهر. الكلام مسألة يجوز أكله لو ما يجوز أكله. مثلا الآن الحشرات طاهرة بس ما يجوز أكلها. حشرة طاهرة، مثلا النحلة طاهرة، دبانة طاهرة بس ما يجوز أكلها. مو كل شيء طاهر يجوز أكله. فالنخاع ما ينجس لكنه لا يجوز أكله من محرمات الذبيحة. هذا النخاع زين دا جابوا النصالون وحطوا فيها هذا النخاع. عزماني واحد مثلا من أبناء السنة هم مثلا يستحلونه أو يأكلونه وقدم لي ذبيحة النخاع موجود فيها في الفقرات، يجوز آكلها لو ما يجوز؟ يجوز آكلها. زين تقول أنا أعلم، نعم إذا تعلم هذه اللي تشيل الملعقة فيها ما يجوز. أما إذا تعرف أنه قطعا في الفقرات موجود، الآن في الصالون راح مني أو راح منه، احتمال. إذا تعرف أنه داب فيها ما يجوز أكله. نفس الشيء أجزاء المحرم محرمة بعد، شربت أكلتها بوحدها أو أكلتها مخلوطة بغيرها. واضح لو مو واضح؟ إلا إذا أصاب بمجرد جدا قليل جدا لا يكاد أصلا. مثلا الصفرية فيها 4 لتر صالونة 4 لتر، وهذا مقدار يمكن اللداب ما يعد مثلا جرامين فرضا. وين 4 لتر من جرام؟ استحالة أصلا، ما له وجود. يعبرون عنه استحالة، استهلاك يعبر، استغفر الله، يعبر عنه بالاستهلاك، استهلاك انعدام عرفي يجوز في هالحالة. وصلى الله على محمد وآل محمد.